السلام عليكم متابعي الكرام. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا سوبر بلونطري دكام واللي هي كما كتشوفوا معايا هنايا فيها لو ديجيتال كوكبيت اون اوبسيون. انا غادي نحاول نوريكم الانتيريور ديالها كيفاش داير. غادي كتجيب هاد الشكل هذا، كاين لو كرومي، كاين الالومنيوم بروسي، كاين لالوماج اوتوماتيك دي فو بحال اللي كتشوفوا معنا هنايا. فوالا régulateur de vitesse, le volant cuir, les commandes في الفولون. يعني c'est une version assez complète ديال لا سوبرب dès l'entrée de gamme. كما كتشوفوا معايا l'écran tactile و يبوس. فوالا هو لو بوليرو الا كنتو ديجا خديتو لا فيش تكنيك، ولا كليم اوتوماتيك بيزون هنايا. لا بواط بيان سور كتكون اوتوماتيك، فرينما اوتوماتيك، ايدو ديماراج اون كوت. وهنا كما كنشوفوا كاين une prise USB et allume-cigare. Voilà. Boîte à gants réfrigérée. Bien. Éclairée. La finition que j'ai faite. Et les portes. هنا كاين les portes gobelets. Accoudoir central réglable dans le moteur. يمكن لك تبلوكيه لاي بوزيسيون بغيتي، سينو تتهبطو حتى لتحت. اي بيان سور كتلقى عاود هنايا يو اس بي نورمال ماشي تيب سي، و الريفريجيراسيون هنا. فوالا هذا سكي لافون. ثاني بالنسبه للاغيير هما لي سييج افيك اكودوار سنترال و تيسو كادريي. الوغ بالنسبه للو سيستيم ديال لانفو ديفيرتيسمون ولا لا راديو، كاين ديجا هاد لا فونكسيوناليتي اللي هي زوينه. كتختار لو تيب دورلوج اللي بغيتي، و اون فوا كتشعل من لا فواتور عندك هنايا لا نوفيل جينيراسيون ديال هاد لي بوست راديو اللي هي كتخدم بلا كوموند جيستويل. هنا كتسيليكسيوني لي ستاسيون اللي بغيتي، وهنا بالنسبه لي ميديا كتختار لا سورس، واش بغيتي دير اوديو بلوتوث ولا اي ام ولا الاف ام في لي فريكونس ديال لا راديو، ولا لي ميديا. يعني الا درتي اون كلي يو اس بي ولا طلقتي من التليفون ديالك ان كونتوني. هنا مثلا بالنسبه لابيراج ديال التليفون ديالك مع لو بوست. وهذه سي لي بوطون بور لي كوموند فوكال. بالنسبه لا نافيغاسيون الي با ديسپونيبل دو سيري، هذه كيمكن لك تانستاليها من بعد. وبالنسبه لهذا البوطون اب هذا كيعطيك سي بور لو سمارت لينك، الاندرويد اوتو، ابل كار بلاي والميرور لينك، لي تكنولوجي بثلاثه متواجدين في هذه السياره. وبالنسبه لهذا البوطون ديال الكار راه كيعطيك لي زانفورماسيون اون طون ريال على الفيكول، الا كان فيه ان بروبليم، نقص لك ان ليكيد، تو تيب دافيرتيسمون. مثلا دابا هنا غنجربوا لي فو ديتريس راهم كيشعلوا ديريكتومون بحال اللي كتشوفوا معايا هنايا. فوالا. وبالنسبه للمنيو، لا توش راه كتعطيك المنيو ريكابيتولاتيف ديال الفيكول. هاد لي نوفو سيستيم دانفو ديفيرتيسمون باش زوينين، سي كو عندك اون بانوبلي ديال لي سيليكسيون كتختار اللي بغيتي. فوالا مثلا هنا هاد القضيه ديال المانويل ملي كديرها راه كتعطيك الا بغيتي دير اي كوموند جيستويل شنو يمكن لك زعما كيفاش يمكن لك تخدمها، تيعطيك كلشي هنايا بلا ما تحتاج المانويل ديوتيليزاتور. هادي هي لا نوفوتي بالنسبه لهاد لو سيستيم. وهادشي الاخر كله راه هو اللي كنا شفنا. بالنسبه لانيماسيون ديال لو ديجيتال كوكبيت، اون فوا كتبرك على البوطون ديال ديماراج تيعطيك هاد لانيماسيون بحال هاد الشكل هذا فاش كطفي لا فواتور. اللي كتشوفوا معايا هنايا راه كيعطيك لا دوغي ديال لو تراجي، الكيلومتراج اللي درتي وشحال كونسومات لا فواتور ديالك. بالنسبه لاسيز ديال لاغيير، يعني اون فوا ابور راه كتلاحظ بان كما كتشوفوا معايا هنايا لاسيز تري تري كونفورطابل. هانتوما عندك هاد ليسباس كله او جامب في لاغيير. كاين بيان سور هاد لي بتيت بوش دو رونجمون بالنسبه للسياج كوندكتور باساجي.
بالنسبه لاكليم توجور في لونطري الكام راه كاينه دو سيري حتى في لاغيير. هنا كاينه اون بتيت بوش دو رونجمون واحده اخرى هنايا ولا سوندريي، وكاين لالوم سيجار. الطوموبيل كتوفر على 3 ديال لي زالوم سيجار، كاين واحد القدام واحد بالنسبه لي زوكوبون اريير وواحد في لو كوفر. وكما كتشوفوا معايا هنا لا فينيسيون ديال لي بلاص اريير، كاين هاد لو تيسو بهذا الشكل هذا، ولا بريباراسيون ايزوفيكس بالنسبه لي سياج بيبي. فوالا بالنسبه لا كودوار سنترال ديجا كيجي تري كونفورطابل وفيه بورت كوبلي، وهاد لا بلاصه هادي بوغ ان ستيلو ولا شي حاجه بالنسبه للناس اللي كيخدموا بلا فواتور وكيكونوا راكبين في لي بلاص اريير. سينو هانتوما كما كتشوفوا معايا يعني الجلسه جد مريحه. وهذه هي لا في دونسومبل بالنسبه لافون. كنبغي نذكركم بان هذه اونيكمون لونطري دو غام. بالنسبه للفوليوم ديال لو كوفر 625 لتر، وفيه هاد لي رونجمون مثلا هاد لي كروشي هنايا راباطابل. هنا لوتياج ديال لا فواتور. هنا الا كان عندك ان اليمون لي هادو سي دي جوبجي سيمبلي كليفر، يعني الا كان عندك ان اوبجي مثلا بغيتي تبلوكيه في ان اسباس اللي هو ريدوي كدير هاد لي زيليمون. سينو الا بغيتي تبلوكيهم راه تيخدموا بسكراتش. فوالا هما هنايا. هادي سي تراب الا بغيتي دير ليكستونسيون في لو كوفر عندك ان اوبجي لون راه تخدم بهذيك ليليمون. سينو هنا بالنسبه للبلاصه ديال ليكستانكتور وواحده اخرى بحال هذيك اللي شفنا تما. وهذا لوتياج ديال الفيكول ولا فواتور لا روت سكور. شوفوا معايا كرومي على الاكستيريور كاين هنايا. كروم على الاكستيريور ديال لي بورتيير لي ولي ريتروفيزور رابطابل الكتريكمون، ولي فول ليد في لافون. فوالا كنبغي نذكركم بان هادي سي لا فيرسيون اونتري دو غام. فوالا لي جونط ديالها لا فينيسيون غلوبال. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو بريزونطاسيون. ان شاء الله نتلاقاو في مواعيد اخرى.